مذكرة، وهذه المذكرة إن شاء الله تعالى تدفع وتصور وتدفع إليكم بإذن الله رب العالمين، ثم يكون فيها امتحان تحريري، والامتحان التحريري على وعد المكافأة، على وعد ماذا؟ المكافأة. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب شرائط الصلاة، ويقال باب شرائط الصلاة. فالأول إما على رفع شرائط على البدلية، والبدل من التوابع، البدل من يعني علامته الإعرابية من قبلها. لما أقول حضر الأستاذ محمد، حضر الأستاذ محمد إلى مجلسنا، من يعرف محمد؟ بدل من الأستاذ، فجاءت مرفوعة لأن البدل من التوابع علامة الإعرابية. أو يقال باب شرائط الصلاة بالخفض على ماذا؟ على الإضافة، لأن المضاف إليه من المخفوضات، صحيح؟ والمضاف إليه معرفة بعد نكرة جاءت تزيل إبهامها. تفهمون شيئا؟ أنتم أحفاد سيبويه والكسائي، أنتم عرب، فلا يسبقكم هذا الأعجم يا عمال يهز راسه بالموافقة، فلا يسبقكم هذا الأعجم إلى معرفة اللغة. باب شرائط الصلاة. قال: وهي 6. الشرط الأول الطهارة من الحدث، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة من أحدث حتى يتوضأ. مقدمة في ماهية الشرط، لابد من معرفة ما هو الشرط. عشان أقول الطهارة من الحدث شرط لصحة الصلاة. فالشرط هو ما يتوقف عليه الشيء وليس منه. قولنا ما يتوقف عليه ليه؟ يعني ما يتوقف عليه شيء؟ ما يلزم من عدمه العدم. يعني إذا لم تكن طهارة فلا صلاة. كما أقول لك إذا جاءك زيد فأكرمه، يبقى شرط الإكرام مجيء زيد. طب زيد لم يأتي، فلو قلت لك لما لم تكرم زيدا؟ لي لم يأتي. وقد قلت لي إذا جاءك زيد فماذا؟ ومفهوم الشرط يجب ماذا؟ يجب علمه. صح ولا لا؟ مفهوم الشرط يجب علمه، واضح؟ فإذا ما يتوقف عليه الشيء وليس منه، يعني وليس منه يعني ليس داخلا في ماهيته، خارج عنها. فالطهارة من الحدث أين موضعها؟ في داخل الصلاة ولا إذا قمتم إلى؟ يبقى إذن هذا معنى قولنا وهو إيه؟ وليس منه. يبقى عرفنا أن الشرط ما يتوقف عليه الشيء وليس إيه؟ وليس منه. أو بتعريف الأصولي ما يلزم من عدمه العدم. يبقى إذن لم يكن الشرط فسد الايه؟ المشروع أو بطل المشروع. صح؟ كما لو خطبت امرأة فقال لك أبوها هات الشقة وتعال، فأنت رايح إيد ورا وإيد إيه؟ قدام، وتقول له زوجني، يقول لك إيه؟ أنت عندك بنات ولا إيه؟ شكلك عندك بنات. هيقول لك امشي. صحيح؟ وعليه فهذا معنى قولنا شرط ما يلزم من عدمه ليه؟ ولا يلزم من وجوده وجود ولا عدم. يعني لا يلزم من وجوده وجود. أنا الآن على وضوء، تلزمني صلاة؟ لا، ما تلزمني صلاة. صحيح؟ لكن يلزم من عدمه ماذا؟ العدم. ولا يلزم من وجوده وجود ولا ايه؟ فيلزم من عدم الوضوء ماذا؟ عدم الايه؟ عدم الصلاة. صحيح ولا لا؟ طيب، إذا عرفنا الآن الشرط كيف يستدل عليه؟ وخذ بالك من النقطة اللي ولا بد من نسبة العلم إلى أهله. صح ولا لا؟ لأن في لصوصية خفية في العلم. الرجل يتحد أقوال الناس ويقول لك لا يشترط العزم.
هذا متشبع بما لم يعطى، والمتشبع بما لم يعطى كلابس ثوبين زور، وثياب الزور لا تصدق لما تشف وتصف، صح؟ ورب العالمين توعد هؤلاء بالفضيحة، وقد قلت لك ناقل العلم عالم، حسبك هذا. فلو جلست مجلسا تقول قال ابن تيمية، قال ابن حجر، قال الشافعي، قال، أنت بهذا ايه؟ عالم، صح؟ لكن بعض الناس ينتحل أقوال أهل العلم ويقول قلت، ويزعجنا ويوجع رؤوسنا بقوله قلت، وحقيقتها أنها بضاعة مسبوقة. فلذلك لابد بالنسبة للعلم إلى ماذا؟ شوف النبي نفسه لما حدثه تميم الداري قال حدثني تميم الداري بحديث، شوف من تواضعه صلى الله عليه وسلم ومن أدبه ومن صيانة العلم، مع أن حديث تميم وافق ما عندي، يعني ما زاد علي شيء، ولكن النبي عليه الصلاة والسلام ماذا؟ نسبه إلى تميم من باب ماذا؟ أدب العلم. فنسبة هذه المسألة إلى الشيخ الألباني في الثمر المستطاب، له بحث رائع حول بيان ماهية الشرط وكيف يستدل عليه. تمام؟ إذن أقول والشرط يحتاج إلى دلالة زائدة على الواجب، فإنما الواجب يستدل له بالأوامر المجردة. بالأوامر إيه؟ يعني لو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم افعل، يبقى هذا إيه؟ واجب، صحيح؟ هذا إيش؟ واجب. لكن الشرط أعلى رتبة من الواجب، فلا بد من دلالة إيه؟ زائدة، لأن الواجب لا يتوقف عليه صحة العمل. يعني رجل ترك واجبا من واجبات الصلاة، صلاته إيش؟ صحيحة. ترك مثلا دعاء الاستفتاح على القول بالوجوب، ولا تنازعني في هذا الحال، ترك دعاء الاستفتاح، صلاته إيه؟ صحيحة. يبقى إذن الشرط يفتقر إلى دلالة زائدة على ماذا؟ أنا أعلم أن الكلام صعب بعض الشيء، هكذا العلم في أوله، ثم ما يلبس أن يسر، ولما يأتيك المثال يقرب إليك إيه؟ أكثر فأكثر. ولهذا شرطنا الصبر، وهذا شرط من؟ الخضر على موسى، ما أبعدنا إذن، واضح؟ وقد كنا نجلس في المجالس بعض شيوخنا قديما نكاد ننام وإن نمنا، يقول حدثنا عبد الله بن يوسف، من لو مال الناس، ثقة من المرتبة من الطبقة الرابعة، مصري من تنيس، سمع من فلان، وإحنا من لو مال الموضوع، يسمع ولا ما يسمع؟ وكم بعض الطلبة يجلس إلى جوارنا وبيده كتاب تهذيب التهذيب، أحمد بن سنان، أحمد بن سنان، مش عارف أحمد بن فلان، دليل تليفون في المسجد. ما كنا نعرف أن هذا من العلم. فاصبر إذن. فإذا الواجب يستدل له بالأوامر المجردة. إيه الأوامر المجردة؟ افعل. تمام؟ أما الشرط فيحتاج إلى دلالة زائدة. ما هي الدلالة الزائدة؟ واحد، إما أن يعلق ثمرة العمل عليه، فكل من تعلقت به ثمرة العمل فهو إيه؟ شرط. زي إيه؟ لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى، فهنا علق القبول على الإيه؟ على الوضوء. يبقى الوضوء إيه؟ شرط، صحيح؟ يبقى إذا علق ثمرة العمل على شيء فهو ماذا؟ فهو شرط فيه، صحيح؟ أو نفي الصحة والإجزاء،
أو نفي الصحة والإيه؟ لا صلاة لمن لم يفعل كذا وكذا وكذا. يبقى هنا نفى صحة الإيه؟ الصلاة إلا أن تفعل كذا وكذا، فدل على أن هذا الفعل ماذا؟ شرط في صحة الإيه؟ لأنه علق صحة الصلاة إيه؟ يبقى يعرف الشرط بدلالتين اثنتين: تعليق صحة العمل عليه أو تعليق ماذا؟ ثمرة العمل اللي هي القبول. مفهوم يا طلبة العلم ولا ما مفهوم؟ يبقى إذن خلاصة القول الآن يا طلبة العلم فيما ذكرنا: أولا أن الشرط ما يتوقف عليه الشيء وليس منه، أو بعبارة أخرى ما يلزم من عدمه الإيه؟ كما نضرب مثالا: فمن عدم الوضوء عدمت ماذا؟ ومن لم يتوضأ فلا يجوز له أن يصلي. واضح؟ طيب، يبقى هذه هي ماهية الشرط. طيب، بما يستدل على الشرط؟ بدلالتين اثنتين: تعليق القبول وتعليق ماذا؟ الصحة والجزاء. والشرط أعلى من الواجب فهو يفتقر إلى دلالة زائدة على ماذا؟ على الواجب. مفهوم هذا؟ مثال: لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. فائدة: والفرق بين الركن والشرط أن الركن يكون داخل العمل، وأما الشرط فيكون خارج، لكن الاثنين معنى واحد يلزم من عدمهما ماذا؟ يبقى الركن هو ما يتوقف عليه العمل وهو منه، والشرط ما يتوقف عليه العمل وليس منه. واضح؟ الأمر سهل وأرى في وجوهكم فهما. صحيح ولا ما صحيح؟ قل الحمد لله. نرجع إلى الآية بعد هذه الفائدة الأصولية. فعرفنا أن الركن يفارق الشرط في كونه داخل أو خارج، وأن الركن والشرط يفارقان الواجب، من أن الواجب لا تتعلق به صحة العمل، وإنما الواجب يتعلق به كمال الإيه؟ كمال العمل. واضح يا طلبة العلم؟ طيب، قال المصنف رحمه الله: باب شرائط الصلاة وهي 6. قلت: وحصرها المصنف بماذا؟ ب6. ما الدليل على هذا الحصر أنها 6 ليست 7 ولا 8؟ قلت: والدليل هو التتبع والاستقراء. هو التتبع وليه؟ يعني ايه التتبع والاستقراء؟ كما لو قلت في المسجد الآن 50، كيف علمت؟ قمت بماذا؟ بعده. فلما قمت بعده لم يوجد ماذا؟ لم يوجد زائد على 50، فصار الحصر إلى 50. كذلك هو لما أخذ المصنف يجمع شرائط الصلاة من الكتاب والسنة وجدها كم؟ وعدم ماذا؟ 7. فإذا هي ماذا؟ طب لما يحصرها هكذا؟ لأن أهل العلم عندهم طريقة في الدراسة اسمها طريقة الايه؟ اللم ثم الايه؟ الفرش، عشان يسهل عليك الأمر. يجمع لك الأمر الأول وبعد كده يقوم بإيه؟ زي الخطيب لما يخطب يقول: وموضوعنا اليوم في 3 نقاط يكون. يبقى ده بينظم ذهن من؟ مستمع. صحيح؟ فلا يشعر. ووجدنا هذا في القرآن. هذه سورة الكهف، اقرأ قصة آل الكهف تجد أن رب العالمين سبحانه وتعالى ذكر القصة في آيتين اثنين: أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. صحيح؟ ثم بعد ذلك قال رب العالمين سبحانه وتعالى: إذا والفتية إلى الكهف فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعوه. أخذ في ماذا؟ في تفصيل القصة بعد أن جمعها في آيتين. تمام؟ ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمنا. ثم أخذ في فرش القصة: نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم.
يبقى هذه يسمونها عند أهل العلم طريقة الايه؟ الجمع ثم ماذا؟ الفرش أو اللم في الفرش. فالمصنف هنا يقول لك هي 6 لما جمع ثم بعد ذلك يفرش. قال وهي 6. الشرط الأول، طبعا تتبع الاستقراء ده له أصل في القرآن الكريم. مثال رب العالمين قال وإنا وإياكم لعلى هدى أو في ضلال في سادس. ما فيش سادس، بس اختاروا بقى، انتم اللي على هدى ولا احنا اللي على هدى؟ انتم اللي على ضلال ولا احنا اللي على ضلال؟ الشرط الأول الطهارة من الحدث. هنا لاحظ القرآن بيستعمل لفظة الطهارة وكذلك السنة. رب العالمين يقول وثيابك فطهر، وكذلك السنة وإن كنتم جنبا فطهروا في القرآن أيضا. وكذلك السنة لا يقبل الله، لا ليس هذا الحديث. استعمل النبي صلى الله عليه وسلم لفظ طهور إناء أحدكم. قال الله تعالى في آية التيمم إنما يريد الله ليطهره. ما الفرق؟ لما لم يستعمل لفظة النظافة؟ استعمل لفظة الطهارة. ما الطهارة هي النظافة، لكن الطهارة تزيد على النظافة معا. فالنظافة خارجية مادية والطهارة خارجية قلبية. ولذلك الشيخ السعدي رفع عندي مشكلة. رب العالمين في آية التيمم قال إنما يريد الله إيه؟ فين الطهارة في التيمم؟ واحد يعفر وجهه بالتراب وتقول لي تطهر، قال لك إنما تطهر قلبه بالامتثال لأمر الله. الله، هكذا قال العلامة السعدي في تفسير هذه الآية. قال والطهر الحاصل بالتيمم هو طهر القلب بامتثال أمر الله سبحانه وتعالى. فمن هنا الوضوء تحصل به طهارة للبدن صحيح، وطهارة للإيه؟ للقلب، طهارة معنوية وطهارة مادية، بدليل الحديث الذي فيه أن المرأة إذا غسل يديه ماذا يحصل؟ خرجت إيش؟ ذنوبه. فإذا غسل وجهه خرجت ذنوبه، فإذا غسل رجليه خرجت إيه؟ يبقى يحصل بالوضوء طهارة مادية وماذا؟ ومعنوية. فإن الوضوء من أعظم مكفرات الذنوب. طبعا ما تتنبهون إلى هذه الحقيقة أن الوضوء من أعظم مكفرات الذنوب. لا، في الحديث قال من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين لم يحدث فيها نفسه إلا غفر الله له ما تقدم من ذنبه. طب غفر له، المغفرة دي مبنية على عملين، الوضوء وماذا؟ الصلاة. واضح؟ فمن هنا سمى الوضوء طهارة لأن تحصل به طهارة القلب وطهارة البدن. طهارة من الحدث، وعرفنا أن الطهارة نوعان: طهارة من الأحداث وطهارة من الأنجاس. تمام؟ يبقى زوال الحدث وإزالة الخبث، ده معنى الطهارة في الشرع، زوال الحدث وإزالة ايه؟ طب ما الحدث؟ وصف أحسن قائم في البدن يمنعنا من الصلاة. ما قلتش ونحو هذه. ها؟ فين صوتك يا راجل؟ انت متزوج؟ كيف تسوس امرأة؟ يمنع صاحبه من الصلاة وما كده تخش البيت تزعل زعق كده. ما هو الزعق دي محل الشنب. الناس كان زمان بشنب، واحنا الشنب عندنا في الإسلام الشارب يقص أو يحد أو يجز، صح ولا لا؟
الشارب يقص أو يحد أو يجز، صح ولا لا؟ طب أي الشاربين؟ قول يا أستاذ. غسل قائم بالبدن يمنع صاحبه من الصلاة وما تشترط له الطهارة. أحسنت. أنا عجبني بقى العبارة الأخيرة اللي أنت قلتها. أولا وصف، تمام؟ يبقى الحدث هو وصف قائم بالبدن. ماذا يفيد قولنا وصف؟ لا يلزم التطهر منه. يعني ايه؟ لان في بعض الناس لا يلزم الاستنجاء منه، في بعض الناس يروح يستنجي من الحدث. تمام؟ تستنجي من ايه؟ الحدث ده ايه؟ وصف، ما هوش ايه؟ ما هوش امر مادي يلزمك ان تستنجي منه، ولذلك لا استنجاء من ايه؟ من الحدث اصلا. وصف قائم بالبدن يمنع من الصلاه. هتقولي لا، طب ما هو ممكن الانسان يصلي بغير وضوء لاسباب معينه وكذا وكذا. يا اخي، العارض النادر هذا لا يدخل فين؟ تحت العموم. العارض النادر ده على محل، يبقى يمنع من الصلاه وما تستباح به الطهاره، لان في اشياء اخرى تلزم لها الطهاره، على قول مس المصحف، على قول قراءة من المصحف، على قول الطواف بالبيت، صح؟ واضح؟ طيب، يبقى إذن تعريف الحدث وصف قائم بالبدن يمنع من الصلاة وما تستباح به ماذا؟ طهارة، أو يمنع من الصلاة ونحوها على قول بعض العلماء. واضح؟ قلت والحدث عرفه أبو هريرة بأنه فساء أو ضراب. وما حقيقة الفساء والضراب؟ ريح وماذا؟ وصوت. يبقى ما يكون في البطن لا حكم له، لأنه لا يسمى فساء ولا ايه؟ ولا ضراب. إنما حقيقة الفساء والضراب فين؟ في الصوت والريح. ولذا قال لا يخرج حتى يسمع صوتا أو يشم ايه؟ ريحا. يبقى علمنا الآن أن مثل الاضطرابات التي تكون في البطن لا تمنع من ولا تفسد ماذا؟ لأنها ليست حدثا. الشيخ ابن عثيمين وضع قاعدة قال والشيء داخل البدن لا حكم له. الشيء داخل البدن إيه؟ يعني امرأة تشعر بحركة الحيض في بدنها لكن لم ينزل دم، هل تعتبر هذه المرأة حيضة؟ لا. تمام؟ الرجل شعر بخروج المني ولكن لم يجد في ملابسه ماذا؟ بدنا، هل يلزمه الغسل؟ الجواب لا. واضح؟ يبقى الشيء داخل البدن لا حكم ايه؟ لا. يبقى عرفنا الآن الحدث، تمام؟ وبينا حد الحدث وهو الصوت والايه؟ والريح. واضح يا طلبة العلم؟ طيب، فرع ريح القبل. ايه ريح القبل؟ بعض النساء قد يخرج منها ريح من القبل مش من الدبر. هل هذه الريح اذا خرجت موجبه للوضوء؟ اسمع منه، لان خلي بالك درس الفقه غالبا يكون شرك، لان كما قلت السؤال يبعث على التنافسيه ويدفع النوم، صحيح؟ ويفيد بعضنا بعضا. قول. ها؟ لماذا يوجب؟ لأنه خرج من السبيلين. خرج من السبيلين. يبقى هل العبرة بكونه حدث هو خروج من السبيل؟ طب من استحاضة تخرج من السبيل ولا توجد المسلم؟ إفرازات المرأة التي تخرج اللي بيسموها رطوبات فرج المرأة، هذه الرطوبات لا توجب وضوءا وليست نجسة على الراجح. شيخ الشافعي قال لا ينقض الوضوء لأنه مخالف للعادة. لأنه مخالف للعادة. أحسنت. غيره. إزالتها يكون فيها مشقة على المرأة. يعني لا ينقض الوضوء لأنه
يأخذ لأجل المرض؟ لأنه يعتبر مرضيا، صحيح، أمرا مرضيا ليس أمرا طبيعيا، صحيح. طيب، والأصل في المريض رفع العذر، ليس على المريض حرج، صح، ولا يجوز أن تلزم المريض بما لا يجوز شرعا. قلت وريح القبل ليست ناقضة للوضوء، ريح القبل ليست ناقضة أولا لأنها لا تسمى فساء ولا دراتا. وخلي بالك، طالما أنها خارجة عن هذا المسمى يبقى ليس لها حكم الفساء ولا ليه؟ لأن الشيء متى يأخذ حكم الشيء؟ إذا تسمى بماذا؟ باسمه. واضح؟ النبي عليه الصلاة والسلام لما سمى الحيض نفاسا دل ذلك على أن أحكام الحيض والنفاس واحدة، لأن القاعدة تقول الاشتراك في الاسم يقتضي الاشتراك في الحكم. الاشتراك في الاسم يقتضي الاشتراك في الحكم. واضح؟ يبقى أول شيء لا يسمى فساء ولا. اثنين، ليس أمرا طبيعيا ولا عاديا، فلا يدخل تحت عمومات الأحاديث الموجبة للوضوء، لأنه أمر عارض، فمش هتدخله تحت العموم. رابعا، ثالثا، أنا أخطئ في العدل وجلس هذا الناس فاحتملوني في هذا. ثالثا، أقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم سمى الحدث، وأبو هريرة وهو الراوي فسره لنا بماذا؟ بالفساء والدرات. والنص عليه أي على الحدث ليس نصا في غيره. دي قاعدة، لما ننص على شيء يبقى هذا عدم نص. يقول لك أكرم زيدا، هل هذا يعني أن الإكرام يشمل عمرا؟ لا، وإلا لما كان هناك معنى للنص على من؟ على زيد، صحيح. قلت رابعا، والأصل عدم النقد. يعني إيه الأصل عدم النقد؟ إذا اختلفنا في شيء هو ناقض أم غير ناقض، يبقى الأصل فيه إنه إيه؟ غير ناقض، لأن الأصل بقاء الطهارة، بقاء الشيء على ما هو عليه، بقاء الشيء على ما كان، حتى يأتي دليل ناقل عن هذا عن هذا الأصل. يبقى هذه 4 أدلة على أن ريح القبل ليس ناقضا. تفهمون ولا لا؟ لا أرى في وجوه بعض الفهم. نعيدها عليكم واصبروا معنا، ولكن علم الله أن هذا الكلام وإن كان في أوله كما أقول صعبا، لكن تراه بعد ذلك يسهل عليك حتى يكون سماعه أشهى عندك من الفكهة ماذا؟ المحرمة. هذه 4 هي: أولا، يا طلبة العلم، أن ريح القبل لا يسمى فساء ولا، فلا يشمله ماذا؟ حديث أبي هريرة. 2، أنه أمر غير طبيعي أو غير عادي، فبالتالي لا يدخل تحت العموم. 3، أن الأصل عدم النقد حتى يأتي دليل على النقد. 4، أن النبي عليه الصلاة والسلام نص على الحدث فما عداه ليس ناقضا، خاصة مع ما قال المدثر أنه أمر مرضي، والأصل في المرض رفع الحرج للتكليف والإلزام. واضح؟ وخلي بالنا من المسألة دي، ترى بعض الناس يكلف المريض يقول لا أنت لازم تعمل كشف. يا أخي، الأصل في المريض رفع حرج، لا تكلفه إلا بما كلفه من؟ رب العالمين. واضح؟ يبقى هذه أول مسألة معنا في درس اليوم، وهي ماذا؟ ريح ريح القبل. ريح ماذا؟ ريح القبل يا طلبة العلم. واضح؟ طيب،
قلت يعني قاعدة ما خرج من السبلين دي كده فنظر. كيف القاعدة ما خرج من السبلين. ما أنا لسه هتكلم عليها والله، لسه على لساني. قلت قاعدة، وهي قاعدة الوضوء مما خرج والفطر مما دخل. في قاعدة عنده تقول الوضوء مما خرج والفطر مما دخل. قلت وهذه القاعدة كأغلب القواعد ليست كلية. هنا مسألة، هل القواعد كلية ولا القواعد أغلبية؟ يعني ايه قاعدة المسألة دي؟ قاعدة كلية أو قاعدة أغلبية؟ لما أقول الآن في القاعدة أن درسنا درس فقه على طريقة الراجح والمرجوح، يبقى ده قاعدة صح؟ لكن ممكن تيجي مسألة أعمل إيه؟ أذكر لك فيها الراجح وما أذكرش الراجح. في مسألة ممكن أذكر لك فيها الإيه؟ الدليل من غير ما أتعرض لأي شيء آخر. يبقى هنا القاعدة اللي أنا قلتها في الأول قاعدة إيه؟ أغلبية. فهنا مسألة، هل القواعد اللي بيتكلم بها أهل العلم كلية لابد أن تجري على جميع أجزائها، أم أغلبية لابد أن يخرج منها إيه؟ أفراد؟ القواعد أغلبية. فلو قلت لك الأصل في بني آدم الظلم والجهالة، قاعدة دي إيه؟ أغلبية، لأن الأنبياء ليسوا كذلك صح؟ مش كده؟ ربنا قال إنه كان ظلوما إيه؟ دي قاعدة عامة في بني آدم، لكن إلا الأنبياء فهم يخرجون عن هذه القاعدة. مش كده؟ لما أقول لك الأصل في الناس الجهالة إلا الصحابة الأصل فيهم العدالة، يبقى دي اسمها قاعدة إيه؟ أغلبية. ولذلك هل كل قاعدة لها استثناء؟ نعم، كل قاعدة لها استثناء. الإمام الشافعي رحمه الله يقول ما من عام إلا وإيه؟ إلا وخص. خذ مثال، قاعدة تقول الأمين لا يضمن. الأمين إيه؟ ما لم يفرط، ما لم، يعني أنا أعطيتك شيء على سبيل الأمانة وصله إلى زيد، وأنت حرصت هذا الشيء وضعته ماذا في ملابسك في حرص، وبعدين لأسباب ما وقعت عركة مش عارف ايه، الناس التحموا في بعض فأنت سرقت، تضمن المبلغ الذي أعطيته إياك ولا لا تضمنه؟ لا تضمنه، لأنك أمين ابتداء، وثانيا إنك عملت إيه؟ حرصته. لكن متى تضمن؟ واحد قلت له خذ البضاعة دي وصلها لفلان، فحطها فين؟ في العربية من وراء من غير ماذا؟ فقال لي والله أنا رايح أوديها الهوا راح مطير الكرتون. أقول له لا، أنت كده تضمن لأنك عملت إيه؟ فرطت، لم تحرز الإيه؟ كرتون. شوف القاعدة، يبقى الأمين لا يضمن صح؟ ما لم إيه؟ قالوا إلا أهل الصناعات، يبقى وضعوا استثناء للقاعدة اللي هم مين؟ لأن الغالب في أهل الصناعات التفريط والتضييع. تدي الحذاء بتاعك للإسكافي يصلحه، تروح له بعد يومين ثلاثة يقول لك والله ده كان. تدي الهاتف تبعك لواحد يصلحه لك، يقول لك والله ده كان هنا بس أنا ما أدري راح فين. هذا يضمن، لأن الغالب على أهل الصناعات الإيه؟ التفريط والتضييع. ولذلك إذا ضيع شيئا فإنه ماذا؟ وليس له أن يحتج بقاعدة الأمين إيه؟ لأنه هو أصلا غير داخل في هذه القاعدة. يبقى ما من قاعدة إلا ولها إيه؟ أفراد تخرج إيه؟ من عمومها. فالقاعدة التي معنى الوضوء مما دخل، هذه القاعدة لها أفراد تخرج منها الوضوء مما خرج. قد يكون الوضوء مما دخل كأكل لحم، يعني أنت عايز تأكل لحمة جملي وتشبع وتاني الموضوع، ها؟ لا بد من ماذا؟ من كلفة الوضوء. ده رحمة بك
ونقول الصوم مما ايه؟ الصوم مما دخل، وقد يتعين الصوم مما خرج. الحديث من استقاء عمدا فليقضي. انا قلت الصوم الفطر احسن، معلش كنت افكر في شيء اخر كما يقول الشيخ المقبل. والفطر يكون مما ماذا؟ مما دخل، وقد يكون الفطر مما، يبقى القاعدة لها أفراد تخرج عن كذلك. قاعدة كل ما خرج من السبيلين ناقل. الشيخ ابن عثيمين قال هذه القاعدة أغلبية وهي منقودة. ارجع إلى الشرح الممتع، ارجع إلى الشرح ليه؟ واضح. يبقى الآن تكلمنا بمسألة وهي مسألة ريح القبل، وذكرنا الاعتراض عليها بقاعدة ماذا؟ بقاعدة الوضوء مما خرج، وهي قاعدة أن كل ما خرج من السبيلين ماذا؟ ناقض. وهذه أول مسألة معنا في درس الفقه يا طلبة العلم، أظنها قريبة سهلة. طيب نأتي إلى الناقض الثالث.